جميع الدروس ديال الميكانيك. دونك تابعوا الفيديوهات كي تتابعوا في قناه باك فاسيل. بما اننا في زمن الكورونا فانا غادي نحاول نشرح كلشي، واخا كاين شي حوايج اللي كذا ما تحتاجوش الوقت اللي انا ندرس لكم مقاطعات، ولكن غادي نحاول نشرح كلشي. فبالتالي هذا الدرس الاول ديال لا ميكانيك اللي سميتو لي لوا ديالهم كاين عند توت لي برونش، كاين عند سيون سمارت، كاين عند البي سي، كاين عند الاس في تي، كاين لي برونش ديال ميكانيك الكتريسيتي سميتو لي كيقراو في المدارس التقنيه لي برونش تكنيك، ايضا عندهم لي لوا ديالهم. اذا باش نساليو هاد لي لوا ديالهم غادي نحتاجو ان شاء الله 4 بارتي باش نشرحو كلشي اون ديتاي. وإلا كان شي استفسار ولا بغيتو نسولو شي حاجه نتسنى التعليقات ديالكم في الاسفل ان شاء الله. اذا في هاد البروميير بارتي غادي نشرحو لو فيكتور بوزيسيون، لو فيكتور فيتاس، لو فيكتور اكسيليراسيون، puis on verra une application. اذا في الميكانيك بصفه عامه اول حاجه ونيتيدي لو موفمون موبيل، يعني كيكون عندي واحد الجسم يتحرك وكندرسو لو موفمون ديالو، كندرسو الحركه ديالو. هذا الموفمون يقدر يكون اني ديمونسيونيل، يعني وفق بعد واحد، يعني كيتمشى نيتشان كيتران كيحلوف كيتمشى نيتشان. فين كان عندي جسم كيتمشى وفق بعد واحد، يعني كيتمشى نيتشان كيتران، نفترض ان هذا الجسم هذا اسمها الطائره. دونك هادو هي اصل المعنى هي لوريجين ديالو الروبير، و هي لو فيكتور انيتير اللي كنبان له الحساب اللي هي كتساوي الابسيس ديال هذا البوان هذا كيساوي ديك الساعه باش نعرف لا بوزيسيون ديال البوان، باش نعرف الموضع فاش كاين هذا الموبيل يكفي نعرف اكس، يكفي نعرف القيمه ديال اكس. مثلا هنايا قلت لك اكس كتساوي شحال؟ 1 2 3 4 اكس انتيغال 4. فملي كتكتب مثلا او ام انتيغال 4 فوا اي اوتوماتيكمون كتعرف بان لا بوزيسيون راه كاينه في هنا. مثلا ملي كنقول لك او ام انتيغال باغ اكزومبل 5 فوا اي اوتوماتيكمون كتعرف 1 2 3 4 5 كتعرف بان الموبيل راه وصل هذا. ملي كنقول لك او ام انتيغال باغ اكزومبل موان 2 فوا اي، اذا ديك الساعه راه موان 2 راه الموبيل غادي يكون في هذه البلاصه هذه، غادي يكون في هذه البلاصه هذه. اذا لاكس دي زيكس مرتبط بالفيكتور اي، فبالتالي الحركه كتتم فقط وفق لاكس دي زيكس، فبالتالي الفيكتور بوزيسيون كيتعبر عليه ب ام انتيغال اكس فوا اي. اذا كانت عندي ان موفمون اني ديمونسيونيل، يعني حركه وفق بعد واحد، يعني انسان كيتمشى في واحد المسار مستقيم في واحد التراجيكتوار ريكتيليني. الا كان عندي ان موفمون بي ديمونسيونيل، يعني ثنائي البعد، يعني كيتمشى سلو وفق ان بلون، ديك الساعه كنحتاج نعرف اكس وكنحتاج نعرف اكغيك، لانه انا الى انا عندي الوضعيه ديالي اكس اكغيك وعرفت اني هو اكس مثلا اللي هو 3 هي اكس كتر، ولكن يقدر يكون هنا يقدر يكون تحت هنا جو دوا سافوار لا فالور دو اكغيك. ملي كنقول لك اكغيك انتيغال 2 كتقول دونك هكا 2 مع 3 كيتلاقاو هنا، وبالتالي داك الموبيل ام راه كاين عندي هنا، وبالتالي داك الموبيل ام كاين هنا. اذا ملي كيكون عندي واحد الموفمون اللي كيتم في ان بلون سافي ان موفمون بي ديمونسيونيل، كانني محتاج نعرف لا فالور دو اكس ونعرف لا فالور دو اكغيك، عاد يمكن لي نحدد لو فيكتور بوزيسيون ام، يعني نعرف ام لو موبيل فين كاين، نعرف ام لو موبيل فين كاين. ديك الساعه ام هنا اكس كيساوي 3 و اكغيك هنا انتيغال 2، يعني ملي كنكتب لك انا او ام سو لا فورم اكس اي بليس 3 جي pardon plus y voyage fois g, donc la valeur de x c'est 3, il a 3 fois i, et la valeur de y c'est 2, 2 fois g, et de cette façon je détermine ma vecteur position, là je détermine mon vecteur position continue, tout simplement. Donc là, كتلاحظوا انه هذه اذا كان الموفمون سوفي سمو ان بون سافي ان موفمون bidimensionnel. اذا كان ان موفمون
égale xi plus yg plus z fois k كنشوي ديال الصعوبه ديال الشكل لان انا عندي بلاصه بوان سيبارمون والاسباس راه سي 3 ديمونسيون. اذا اول حاجه تبان لي في الفيكتور بويسون الله يجازيك بخير الا كان جيت كيمشى سولون اون سو ديمونسيون سولون بعد واحد راه ام تيغال اكس فوا اي الا كان كيمشى في امور في البويسون كيكتبوا ام تيغال اكس اي بلس يغريك في جي الا كان 3 يعني تري ديمونسيونيل يعني دو 3 ديمونسيون ديك الساعه الفيكتور بويسون كيكتبوا ام اكس اي بلس يغريك جي بلس زي. Donc, حاجة أخرى خصنا نعرفوها قبل ندوزو لو فيكتور فيتاس. ما يسمى بلا نورم دان فيكتور. ما يسمى لا نورم دان فيكتور. لا نورم دان فيكتور. إذا اش كنقصدو بلا نورم دان فيكتور؟ ملي كنقول لك أنا لا نورم دو فيكتور مهم واللي هو كيترمز ليه بهذا هذا هو الرمز ديال النورم ديال فيكتور. هذا كيعني ببساطه يا ولدي العزيز المسافه بين النقطه او والنقطه ام وبالتالي كيتحيد هذا فليشاني وهي تساوي ام لا ركز معايا وهي تساوي ام. الا خدينا هذا ليكزومبل هذا كتساوي المسافه و ام في هذا الشكل هذا المسافه و ام كتساوي 1 2 3 وكتساوي 4. دونك انا هنا نضيفها لك من خلال الشكل ولكن كيفاش كتحدد لا نورم؟ مثلا ملي كتعطي او ام ايتيغال اكس فوا اي و اكس فهاد لوكا هذا سي 4 فوا دونك اش كيقول لك؟ كيقول لك لا نورم ديال ام ايتيغال راسين دو كي راسين دو اكس كاري دائما انا شنو هنا تبان لي غتبغي لا نورم ديال ام هاد اكس اش كيتسمى لو كوردوني اكس يغريك لي كوردوني ياك اش غيساوي؟ غيساوي racine de x carré plus y carré. Donc le troisième cas, le norme de la norme de m est égal à racine de x carré plus y carré plus z carré. بمعنى في كل مرة كنشد هذا لي فيكتور كنشد هذا كنشد هذا لي كوردوني وكندير لهم استثناء في داخل الراسين. دونك عندي هذه هكذا وهكذا. دونك اش كنا لا نورم لا نورم دي فيكتور او ام كتساوي ببساطه لا ديستونس او ام. اش نتاكدوا منها؟ من خلال واحد الخدمه بسيطه. في المثال الاول انا عطيت او ام ايتيغال 4 اي عطيت او ام ايتيغال 4 اي ملي غنديروا هنا او ام ايتيغال جذر ديال اكس كاري شنو هو اكس في هذه الحاله هو شحال؟ هو 4. ملي غدير راسين دو 4 كاري غادي يعطيك راسين دو 16 اللي هي شحال؟ اللي هي 4. اجي نشوفوا هذا المثال وغتبان لكم بكل وضوح. يفترض انني حطيت هنا ركز معايا هنا 4 مثلا هنا وهنا 3 ودرت واحد الفيكتور فيتاس دايرها. دونك لو فيكتور فيتاس هنايا اش غادي يساوي ليا في هذه الحاله؟ غيساوي ليا ام ايتيغال اش اكس اي بلس y fois h fois g. Donc x هنا سي كوا؟ سي 3 و y هنا سي كومبيان؟ سي 4. دونك غتكون عندي 3 اي بلس y g. سيبوزون انا بغيت نكالكيلي لا نورم او ام. شنو هي لا نورم او ام؟ قلت لكم هي المسافه بين النقطه و ام. لا نورم او ام qui est égal racine de x carré plus y carré, غتعطيني racine de 3 carré plus 4 carré, donc 9 plus 16 c'est 25, donc غتعطيني racine de 25 اللي هو 5. اجي نتأكدوا فعلا ان هذا النورم هو لا ديستونس او ام كما قلت لكم. نورمالمون الا خديت هذا التخيل الا خديت هذا المثل هذا شتي هذا المثل اللي فيه او ونسميها النقطة طايس ا ونسميها النقطة سميتها المسافة او تساوي ماذا؟ تساوي 3. لا ديستونس ا ام هي لا ديستونس هذه لا ديستونس ا ام ايتيغال 4. إذا بغيت أنا هذه لا ديستونس هذه اللي هنا ندخل بالريكتونغل وثلاثة ام الزاوية إلا بغيت هذا لا ديستونس ياك اش ندير؟ غندير فيتا ناقص شي يعطيني فيتا ناقص غيعطيني هذا
نسميوها اش هذيك لا ديستونس اش. دونك اش كيقول لي سي فيتالوس؟ كيقول لي او ام كاري ايتيغال اش او ا كاري بليس اش بليس ا ام كاري. بمعنى او ام كاري شنو هي اش كاري غتساوي او ا كاري شنو هي 3 كاري بليس ا ام كاري اللي هي 4 كاري. اذا اش كاري ça va donner combien 25 ce qui implique h هو 5. بطبيعة الحال معليش نقولوا موان 5 car il s'agit d'une distance. إذا بغيت تكومبليغي واش غتفهميها في هذه البروميير بارتي le vecteur position s'écrit sous la forme m est égal à xi ou bien xi plus yg ou bien xi plus yg plus zk selon si j'ai un mouvement unidimensionnel, bidimensionnel ou bien tridimensionnel. En ce qui concerne la norme d'un vecteur c'est la distance entre les deux extrémités de ces vecteurs. ماذا متجهة والمسافة بين طرفيها نحن بالعربية. مفهوم؟ ماذا متجهة والمسافة بين طرفيها. إذا ملي غتبغي دير داك المنظر كل مرة كتشد إحدى إلا عندك إكس كديري جذر إكس سيكان، إلا عندك إكس و إكغيك كدير جذر إكس سيكان بلس إكغيك سيكان، إلا عندك إكس و إكغيك زد كدير راسين دو إكس كاري بلس إكغيك كاري بلس زد كاري. إذا هادشي كاين غير نفس الصبورة pour passer au vecteur vitesse. إذا passons à la deuxième partie et on va parler des vecteurs vitesse. اش نهضروا على بالكم بهضره بسيطه جدا. اي تلميذ تقدري كيفهم السرعه. شنو هي السرعه؟ كتقول واحد الطوموبيل ديال مرات من اكادير وصافي كازا سيبوزون. دونك كيخص تعرف اش لا ديستونس سيبارون لي دو فيل ما بين كازا واكادير المسافه بين هاد الجوج وتعرف اللحظه تيان فاش ديما من اكادير يفترض انه ديما مع 8 ديال الصباح وسيبوزون انه مع 4 ديال العشيه مثلا ولا 3 ديال العشيه مثلا تي 2 مع 3 ديال العشيه ولا في كازا داك المثال. دونك اش كيدير هاد السيد اللي كيبغي يدير هذاك سميتو اللي غيبغي يحسب السرعه؟ كياخذ اكس 2 هنا وهنا كيحط اكس 1 بحال هاد الكرامو ياك كتشوف هاد لابسيس كدير اكس 2 موان اش اكس 1 على اش على تي 2 موان تي 1. في الحقيقه هاد اكس 2 موان اكس 1 اش كيعطيوني؟ كيعطيوني لا ديستونس. وعلاش كتعطيني لا فارياسيون دي طون. ففي الذي يقولي هاد لا دي اكس على اش على دي تي ça veut dire la variation de l'abscisse par rapport au temps. إذا هاد اش كتعني؟ كتعني لا ديريفي دو اكس هادي لا دي سير دي تي ديال اكس هادي الاشتقاق ديال اكس. دونك اش نقولوا هادشي ونردو بداكشي اللي كان عندي قبل اللي هو لو فيكتور بوزيسيون. سيبوزون واحد الموبيل واحد الجسم متحرك في لحظه تي واحد كاين في لابسيس اكس 1 كي تيغال 3. شكون هي لحظه تي واحد تيغال 2 سكوند. في لانسون اكس 2 في لانسون تي 2 اللي هي 3 سكوند كان عنده اكس 2 تيغال 7. انا ملي كنبغي ندير الفيتاس ديالو هي دي اكس سير دي تي ça veut dire x2 moins x1 divisé sur t2 moins t1. x2 c'est combien? C'est 7 moins x1 c'est 3 divisé par 3 moins 2 4 divisé sur 1 devait obtenir 4 mètres par seconde. C'est une vitesse moyenne في الحالة. الذي يهمني أنا ملي كنقول لك x2 moins x1 t2 moins t1 كيما قلنا هي دي x لا dt. من هنا لهنا هذه راه كتسمى او يعني هذه المساله شنو هي ام ان ومن هنا لهنا هذه ام 2. دونك في الحقيقه راه حنا درنا او ام 2 ياك موان او ام 1 ديفيزي بار تي 2 موان تي 1 وبني لا فيتاس. معنى هادشي ان لا فيتاس راه هي لا ديريفي ديال دي لو dt. وهكذا كنربطو لو فيكتور بوزيسيون افيك لو فيكتور فيتاس. اذا لو فيكتور فيتاس هي لا ديريفي دي فيكتور بوزيسيون بارابور او طون. بالعربيه العرب منتجات السرعه هي منتجات مشتقه الموضع بالنسبه للزمان. وبالتالي هنا تعالى
بليس اف فوا جي بريم ماشي بلا يعني نورمالمون خصني نكتب هنايا دي اكس سير دي تي فوا اش فوا اي بليس اكس فوا دي اي سير دي تي بمعنى انني مره درت الديريفاسيون ديال اكس اللي هي دابا هنا تعتبرت هذه اف وتعتبرت هذه جي مره درت اكسبريم باش تفهم اكسبريم هذا رمز ديال الله تبع معايا هذا رمز ديال الله فاك هذا رمز ديال الله اكسبريم ولكن في الفيزيك كنديرو دي اكس على دي تي او لا تسمى كتكتب اكس بوان يعني من ممكن الاستاذ ديالك يكتب بلاصه دي اكس على دي تي يكتب لك اكس بوان ياك ويخلي لك كيما هي هنا ثم يرجع يقول لك اكس ودي لي على دي تي يقدر نسميوها حنا مثلا اي بوان هي ديجا عندنا داك البوان ديال اي بوان فوق ولكن هذه كتساوي صفر علاش كتساوي صفر؟ تساوي بليس اكس فوا دي اي سير دي تي ثم هنا غيكون عندي دي يغريك سير دي تي فوا جي بليس يغريك فوا دي جي سير دي تي ولكن مجددا هذا غيساوي زيرو tout simplement لحقاش لي فيكتور انيتير اي و جي هما ثابتين ما كيتبدلوش حيت الاشتقاق هو شي حاجه اللي كتغير دونك هذا زيرو وهذا زيرو وبالتالي الفيكتور فيتاس غيدخل هذه سو لا فورم دي اكس سير دي تي فوا اي بليس دي يغريك سير دي تي فوا جي واللي ممكن نكتبوها اكس بوان فوا اي بليس يغريك بوان فوا جي دونك اخر حاله الى عندي تري ديمونسيونيل غيولي عندي اش غيولي عندي هنا بليس زد فوا 4 دونك غيولي هنا اش دي سير دي بي تي فوا زد فوا 4 بمعنى هادشي راه غيتعرض فوق نورمالمون غادي تزيد هنا دي بي زد سير دي تي فوا اش فوا 4 بليس زد فوا دي كا سير اش سير دي تي ولكن عاوتاني هنا غيساوي اش غيساوي زيرو وبالتالي هنا اش غيبقى عندي دي زد سير دي تي فوا 4 واللي ممكن يستدعي دي زد تكتبها زد بوان فوا اش فوا 4 اذا هذا هو لو فيكتور اش لو فيكتور فيتاس نشوفوا دابا لا نورم دي فيكتور فيتاس لا نورم اللي كنرمزوا ليها الان وهي كتعني اش القيمه ديال ديك السرعه يعني لو كناش كنهضروا على ان فيكتور ما غيبقاش لا فلاش ما غيبقاش سهل ولكن نهضروا على فيكتور الا كان عندي في اللي هي دي اكس سير دي تي فوا اي او لا اكس بوان فوا اي دونك لا فيتاس اللي هي لا نورم ديال في غادي تساوي بها اش كنا كناخذوا هذا اللي كنا كنسموا لي كوردوني هذا دابا لي كوردوني ديال الفيكتور فيتاس اش كنديروا لهم لا سين دو اكس بوان على بويسونس 2 هذا الا كان عندي ان سو ديمونسيون جيست كي تشاط كيما كتبدا كيتكلم كيحلو سينون الا كان عندي جيست كي تمشى سولون دو ديمونسيون جيست donc il a كان جيست اللي كيتمشى سولون دو ديمونسيون ديك الساعه اش كتبنا انا في اتجاه دي دي سير دي تي فوا اي بليس دي دي سير دي تي فوا جي اللي هي نورمالمون في اكس بوان فوا اي بليس y بوان فوا جي دونك سي جو فو لا فيتاس في دونك جو سي racine de x point carré plus y point carré. Mezien. Si le mouvement est tridimensionnel, le vecteur vitesse s'écrit sous la forme dx dt fois i plus dy c'est dt fois g plus dy c'est dt fois 4. Les y x point fois i plus y point fois g plus z point fois 4. Donc, d'abord, dans ce cas, si racine de h de x point carré plus y point carré plus z point carré. Donc, je crois que c'est clair. Là, on va passer au vecteur accélération. Donc, on va chercher le vecteur accélération pour l'application, on va bien
سمحوا لي راه كنت نسيت نستخدم الميكرو وغادي تعانيو شويه من الصوت في الاول ولكن والله الا سمحوا لي. اذا لو فيكتور اكسيليراسيون، اذا ملي كتسمع الاكسيليراسيون انت في الدارجه كتكون فهم بان السرعه كتكون فهمتي ان السرعه راه كتزاد. راه الاكسيليراسيون هو تغير السرعه، حيت الاكسيليراسيون او التسارع بالعربيه جديد عليكم. الاكسيليراسيون هو تغير السرعه بدلاله الزمن، سواء كانت ديك السرعه كتزاد او لا كتنقص. اجي نشرح لكم في واحد مثال بسيط. الى واحد لوكور واحد الجسم في واحد اللحظه تي كيتمشى بالسرعه في 1 ومن بعد في واحد اللحظه تي 2 كيتمشى بالسرعه في 2، فانا ملي كندير في 2 ناقص في 1 على تي 2 ناقص تي 1 درست انا لا فارياسيون دو لا فيتاس ديالو، يعني تغير السرعه ديالو بدلاله بتغير الزمن. هذيك هي اللي كتسمى لاكسيليراسيون اللي كنرمزوا ليها وكيكون واحد الحرف الجي في تحت. علاش؟ لانه في الميكانيك ملي كدرس واحد لوكور كتعامل مع لو سونتر دينيرسي ديال الجي اللي كتعتبر انه ما كدرس داك الجسم كله ولكن كدرس لو بوين دينيرسي ديالو مركز القصور ديالو. اذا انت ملي كتشوف في دو موان في على تي دو موان تي كتعرف بان هذه شنو هي؟ راه هي لا ديريفي دو لا فيتاس بارابور او طون. اذا مجددا الا بغينا نلقاو لو فيكتور اكسيليراسيون خصنا نديرو لا ديريفي دي فيكتور فيتاس بارابور او طون. اذا الامور غتولي بسيطه. دابا اجي نتفاهم. قبيله شفنا ثلاثه الحالات. الا كانت لو كور عنده واحد الموفمون اني ديمونسيونيل كتكون عندي اكس بوين فوا اي. الا كان بي ديمونسيونيل كتكون في هي اكس بوين فوا اي بليس ايغريك بوين فوا جي. الا كان عنده ان موفمون تري ديمونسيونيل هي اكس بوين فوا اي بليس ايغريك بوين فوا جي بليس زد بوين فوا كي. الان لاكسيليراسيون في هذه الحاله الاولى هي دي دو في سير دي تي. Ça veut dire la dérivée ديال هادو اللي غتكون دي لي اكس بوين سير دي تي فواياج فوا اي بليس اش اكس بوين فواياج فوا دي لي اي سير دي تي. كما قلنا قبيله هاد دي لي اي سير دي تي غادي تساوي ليا زيرو، وبالتالي هاد دي لي اكس بوين شنو هي؟ دي لي اكس بوين سير دي تي كما ان اف كتولي لا بروميير ديريفي اف بريم ولا دوزيام ديريفي كتولي اف سكوند. في المات في الفيزيك باردون الى عندي فونكسيون اف غتكون اف بوين، لا دوزيام ديريفي غادي تكون اف دو بوين اف سكوند. اذا دي لي اكس بوين سير دي تي كنرمزو ليها بيكس لان اكس بوين ملي غدير لها لا ديريفي غتولي اكس سكوند، كنرمزو لها باكس سكوند فوا اي، كنرمزو لها باكس سكوند فوا اي. وغير للتوضيح لانه كيكون واحد الرمز ديال دي كاري ليكس على دي تي كاري هو ببساطه انت عندك دي ديال اش عندك دي ديال اكس بوين على اش على دي تي. شكون هو هاد اكس بوين؟ هاد اكس بوين اللي عندك انت هذاك اكس بوين راه هو اش هو دي لي في على اش هذا هو راه في مفهوم على اش دي تي. لا فيتاس اشنا هي لا فيتاس هي اش؟ تبع معايا. لا فيتاس هي دي لي اكس على اش على دي تي. فبالتالي اش كيولي عندي؟ كيولي عندي دي فوا دي هي دي كاري دي اكس على اش على دي لي تي كاري. هنا كنديرو دي لي تي فبالتالي دي لي تي كاري. دونك على اي حال كيكون عندك هذا الرمز هذا اللي هو اكس دو بوين. اذا هذه راه اكس دو بوين. اذا مشينا ل جي في الحاله الثانيه اش يكون عندي؟ غيكون عندي اكس دو بوين فواياج فوا اي بليس اش ايغريك دو بوين فوا ماذا؟ فوا جي. لان لي فيكتور انيتير اي جي اي سون كونستونت وبالتالي ما غاديش انا ندير مازال دي لي على دي تي ودي لي جي على دي تي. هذه راه ممكن تكتب دي كاري ليكس سير دي تي كاري فوا اي بليس دي كاري لي ايغريك سير دي لي تي كاري فواياج فوا جي. فلو ديغني كا غتكون لاكسيليراسيون هي اكس دو بوين فوا اي بليس ايغريك دو بوين فوا جي بليس زي دو بوين فوا كا. دونك اش بقى لينا دابا؟ هذا هو لو فيكتور اكسيليراسيون بالنسبه للنورم ديالها. بالنسبه للنورم ديال ا جي كما قلنا ديك الساعه غتولي ا جي هكا سون الفيتاس سون لا فلاش غادي تولي راسين ديال اش؟ ديال اكس دو بوين على بويسونس 2. لماذا؟ لان قلنا ا جي
في هذه الحاله كتولي اكس دو بوان فوا اي، وديما هذا اللي كناخذوه كندير له الاستثناء. في هذه الحاله هذه غيولي لا نورم ديال اج اللي هي ماذا اج غادي تساوي غاسين دو ماذا غاسين دو اكس دو بوان كاري بليس ايكغيك دو بوان كاري. ثم في هذه الحاله الثالثه هذه غتولي عندي لا نورم اج اللي هي اج غادي تساوي غاسين دو اكس دو بوان كاري بليس ايكغيك دو بوان كاري بليس زد دو بوان كاري. اذا كنظن ان هادشي بسيط. غادي نمسح السبوره pour passer à une application. Donc on va voir une petite application. عفاكم يقدر لي سباس ما يكفينيش، دونك يقدر نحتاج نمسح التمرين، دونك سواء كتبوه بسرعه ديروا بوز تكتبوها ولا تيليشارجي ولا فيديو. اذا لابليكاسيون اش كتقول سوا لي كوردوني دي فيكتور بوزيسيون او جي هي لو سونتر d'inertie ديال لو سوليد كي اون موفمون دون ان روبير كارتيزيان و اي جي كا. لي كوردوني ديال هذا لو فيكتور بوزيسيون ما اكس ايكال 2 تي كاري بلس تي بلس اي و y ايكال تي بلس 2 سي ايكال موان 3. قال لي كالكيلي لي كوردوني دي فيكتور فيتاس. اش دابا الا فهمنا اشنو معناه انه ام هذا الموفمون هذا كاين في 3 ديمونسيون عندي اكس و y و زد، وحتى واحد فيهم ما كيساوي زيرو. لو ان هذا كيساوي زيرو اوتوماتيكمون غيكون ان موفمون اني ديمونسيونيل عليه، غيكون في ان بلون. لو ان هاد جوج كيساوي زيرو اذا غيكون عندي ان موفمون ريكتيليني اني ديمونسيونيل يعني سولون اي سول ديمونسيون. دونك عندي هنا 3 ديمونسيون. اذا لو فيكتور او ام يكتب سو لا فورم اكس اي بلس y g بلس z فوا، بمعنى او ام شكون هو اكس هنا؟ اكس هو هذا الخير 2 تي كاري بلس تي. اذا هنا اش غتولي عندي هنا اكس بوان الا درنا لا ديريفي ديال هذه اش غتولي هذه 4 تي بلس 1 فواياج فوا اي. La dérivée de t c'est 1, la dérivée de 2 c'est 0, donc la dérivée de t c'est 1, ça veut dire 1 fois g, ça veut dire g. Et la dérivée de moins 3 c'est 0, donc 0 fois k, allez tu me chies 0, ou peut-être le vecteur vitesse هنا le vecteur vitesse هو التعبير ديالو 4 t plus 1 fois i plus g. ملي غادي نبغيو لا نورم ديال لا فيتاس v اللي هي v شنو هي غاسين ديال هذا 4t plus 1 à la puissance 2 plus اشنو كاين هنا كاين 1 plus 1 à la puissance 2 اللي هي 1. اذا هكا كتكتب التعبير ديال السرعه بدون فيكتور. هنا قال لك كالكيلي لا فالور دو لا فيتاس ا تي ايكال 2. مساله بسيطه خصني نعطي لها دي القيمه جوج. اش يولي عندنا 4 في 2 شحال 8 زيد عليها 1 شحال 9 69 شحال 81 زيد ليها 1 82. دونك لا فيتاس هنا سي 82 راسين 82 متر بار سكوند. اذا من بعد قال لي ميم كيسيون بور ا جي بوي ا جي. هنا لو فيكتور اكسيليراسيون هنا لاكسيليراسيون. اذا اش غادي نديرو نفس الشيء. حنا دابا اشنو لقينا في هي اش هي 4 تي بلس 1 فواياج فوا اي بلس 1 فوا جي ça veut dire g. وعرفنا بان لاكسيليراسيون سي لا ديريفي دو في بارابور او طون. اذا خصني ندير ديريفي ديال هذا 4 تي بلس 1 بوان فوا اي بليس اشنو عندي هنا كاين 1 بوان فواياج فوا جي. نورمالمون لا ديريفي دو 4 تي بلس 1 سي 4 فوا اي 1 0 سي 1 بريم سي 0 1 بريم سي 0. دونك غيبقى عندي لو فيكتور اكسيليراسيون ياكا. اذا الا بغيت لا نورم ديال ا جي اللي هي نيت لو فيكتور ا جي غادي تساوي غاسين ديال هاد السيد 4 كاري دونك 4 متر بار سكوند كاري. بالنسبه اللي كيتسائل علاش لونيتي ديال لاكسيليراسيون هي المتر لا الثانيه والسنان لحقاش لاكسيليراسيون سي لا ديريفي دو فيتاس بارابور او طون. لا فيتاس لونيتي ديالها المتر بار سكوند، لو طون لونيتي ديالو هي السكوند. ملي كدير المتر على السكوند مقسوم على السكوند كتولي متر على الثانيه والسنان اولا كتكتب متر اس على بيسونس موان 2. اذا اسره باك فاسيل تحييكم، تابعوا معنا الجزء الثاني باش نكملوا بقيه الدروس. السلام عليكم.